احمد باشا خليفه، حبيب قلبي. عامل انت مشاكل ليه يا عم بس؟ بالعقل الواعي والعقل اللاواعي، تمام. وحوارات وجدل. والعقل الواعي بيبيع ولا العقل اللاواعي هو اللي بيبيع؟ والمايند سيت بتاع البياع والمايند سيت بتاع الماركتير. مالناش دعوه المنطقه دي الكتير ده لازم يجي في اي حوار وخلاص. بتاع يا جماعه. مش انت موجود خلاص. عامل جدل في المنطقه دي يا احمد بيه. لا لا ولا حاجه خالص، انا غلبان خالص. طيب بص، هو الموضوع بس باختصار يعني ان انا كنت ببيع زمان. وكان في حاجات كتير قوي. انت عارف انا بادئ اصلا من 2004، واحنا دايما بنتكلم يعني مع بعض في المواضيع دي يعني. فانا من ساعه ما بعت كنت ببيع زمان، كانت دايما في حتت كده في دماغ العملاء ما بقاش مش فاهمها، في تصرفات معينه ما بقاش فاهمها. فلما جيت قريت كده كتاب اسمه كيف يفكر المستهلكون بتاع واحد اسمه جيرالد زالتمان. الراجل ده هو مؤسس علم التسويق العصبي، نيورو ماركتنج. اوكي. تمام. فكنت راح حكيت لك الموضوع ده قبل كده زمان. فالموضوع باختصار انا فهمت ان في تو سيستمز او في عقلين جوه عقلنا، او في نظامين جوه عقلنا. نظام سريع، حتى دانيال كانمان كان مسميه thinking fast and slow، التفكير السريع والبطيء. التفكير السريع ده اللي هو اللاواعي، التفكير البطيء ده الواعي. الواعي ده هو في الاخر اللي بيشتري، لانه بيقدر يحلل، بيقدر يقارن، بيقدر يشتري. ده هو السريع ولا البطيء؟ لا، ده البطيء. دي هو اللي اه، بيشتري. هو اللي بيشتري. كويس. ليه بقى؟ لان انت عشان تشتري اصلا لازم توازن بين كفتين. كفه مثلا لو احنا خدنا البتاعه دي كده، كفه المكسب اللي انا هكسبه من المنتج اللي انا بشتريه، وكفه الالم بتاعت السعر والمخاوف والاعتراضات والكلام ده كله. اوكي. فهو فالعميل بيوازن ما بين الكفتين. بالظبط كده، عشان يقدر يعمل كده ده الواعي، الكونشس، اللي هو اوكي. بيفكر بالراحه ويوزن ويقارن ده ويحلل. البطيء. ده البطيء. اوكي. كويس. وده اللي بياخد القرار. وده اللي بياخد القرار في الاخر. اوكي. بس المشكله بقى احنا كلنا بالمناسبه، وحتى اساتذه يعني حتى القصه الشهيره قوي بتاعت كوكولا، انتوا عارفين الراجل اللي هو براين دايسون، اللي هو كان سي او بتاع كوكولا في سنه 85. الراجل ده كان قاعد في مكتبه، دايما بحكيها بالطريقه دي يعني، ما كانش كده بس عارف انت شويه بهارات كده بتاعت القصه يعني. كان قاعد في مكتبه وسال نفسه سؤال، قال لك هو بيبسي طعمه احلى ولا احنا كوكولا؟ اه فالاحصائيات كانت بتقول ان بيبسي طعمها احلى. لا، كوكاكولا طعمها احلى بالنسبه لي انا بالنسبه شخصيا. لك انت يا عم. بالنسبه لك انت يا عم. عالميا يعني هو نفسه قال كده، يعني هو نفسه براين دايسون قال لك كده، قال لك ان كوكولا طعمها اوحش من البيبسي، بس كوكولا بتبيع اكتر من البيبسي. فقال لك حلو، القصه دي مشهوره جدا. قال لك حلو، انا اعمل طعم جديد واكيد اكيد هبيع اكتر. لما عمل نيو كوك. بالظبط كده، فعمل نيو كوك. اه، لبس في الحته طبعا. هو انت ظاهر في، انا مش حاسك ان انت، انا حاسس ان انا اكلك. ظاهر. طب تمام، موجود يعني. اصل انا دايما في العادي باكلك. برضه انت تاكل اي حد يا عم، خلاص كده قلنا له اللي يريحه. منتجها. شيلها في المونتاج. قال له بقول لك ايه، ده انا اشيلكم في المكساج، عارف انت. فاللي حصل بقى ان براين دايسون راح عمل ايه، جاب صرف 4 مليون دولار وطور طعم جديد اسمه نيو كوك. كويس. والناس بقى في الفوكس جروبس اللي ضايقت الطعم قالت 90% قالوا الطعم احلى، و10% قالوا لا رجعوا الطعم القديم. فطبعا دي بالمناسبه بتدرس في الماركتنج ريسيرش، انك انت في اوقات بالارقام والاحصائيات والكلام ده كله ده مش الواقع. اسمع لهاش. ممكن ما تسمعلاش. فالقصه دي بتدرس في كل حاجه يعني، بتدرس في الكونسيومر بيهيفير، بتدرس في الماركتنج ريسيرش، بتدرس في كل حاجه. فايه اللي حصل؟ هم طرحوا المنتج وصرفوا 15 مليون دولار على الدعايه والحاجات دي كلها. وبعدين لقوا خلال 77 يوم جات لهم 40 ألف مكالمة تليفون وإيميل وجواب. كان زمان في جوابات. 40 ألف اوكي، بتقول ايه؟ بيطالبوا بإعادة الطعم القديم. والله. نزلت مظاهرات يا ريس، مظاهرات في الشارع في أمريكا بتطالب بإعادة الطعم القديم. في واحد من الناس اللي بترد على التليفون قال لك أنا حسيت إن هم فقدوا ناس من قرايبهم من كتر الحزن على اللي حصل. وخلال 77 فعلا يوم رجعوا الطعم القديم وقالوا يا جماعه احنا اسفين. اوكي. الناس بقى بتوع التسويق قال لك احنا قبل القصه دي كنا فاكرين الناس بتاخد القرار بشكل ايه، واعي، طعمه احلى يبيع. لكن طلع ان في حاجات تانية بقى، في ذكريات، في عادات، في الحاجات دي. ده الجزء بتاع اللاواعي. ده الجزء اوكي. اللاواعي. واحد مثلا زي دانيال كانمان ده واخد جائزه نوبل سنه 2002. ده اول عالم نفس واخد جائزه نوبل في الاقتصاد. ليه؟
لان هو قال ان القرارات الشرائيه بتاعت الناس 95% منها لا واعي. 95% لا واعي بالظبط و5% واعي. 5% واعي، فكده 95% مش سريع. اللي هو السريع. لا، هو ال 95% دي السريع وال 5% ده البطيء. الفكره باختصار انك انت اللي واخد القرار هو مين؟ هو الواعي. بس مم. انت جوه دماغك فيه اتنين. اوكي. جوه دماغك فيه اتنين. البروسيس كلها بتحصل. شويه كده. خليها خلاص. نقول تاني. الفكره ان جوه دماغك فيه اتنين. كويس. واحد اللي هو الواعي، ده بطيء وبيفكر بالراحه والكلام ده كله، بس المشكله انك انت عشان توصل له لازم تعدي الاول على اللاواعي. اوكي. فانت مشكلتنا ايه كبشر، كبياعين وماركتيرز وكل حاجه، ان احنا فاكرين احنا بنكلم الواعي، اوكي. وانت في الحقيقه بتخبط الاول في مين؟ في اللاواعي في اللاواعي. فاللاواعي ده ممكن يرفضك، لا شكرا يا حبيبي، ويقفل في وشك من البدايه خالص. فالبيعه تقفل في وش فالبيعه تقفل في وشه، او اعمل كوبي رايت مثلا، او اعمل كوبي، او اعمل اعلان، او اعمل لوجو، او اعمل حاجه يقفلك. ما تديني امثال كده عشان بس ايه. فين؟ ماركتينج ولا سيلز؟ خلينا في الماركت. ماشي قشطة، تحت أمرك. لو انت مثلا الاحصائيات بتقول ان اللاواعي بيقرا على السوشيال ميديا، بيقرر على السوشيال ميديا في 0.2 سكندز، 2 من 10 في الثانيه. يعني ده اسرع من دكتور زويل. لا الدكتور زويل ابعد من كده. الفيلم 2 سكند ابعد من كده. فالفكره مثلا الكوبي اللي هي على السوشيال ميديا 2 من 10 ثانيه، اللي هي الوقت بتاع السكرول. فانا اللاواعي بتاعي ممكن يحكم عليك بسناب جادجمنت، بيحكم عليك في اجزاء من الثانيه، 2 من 10 ثانيه. يا يرفض يا بالظبط كده. فانت مثلا لو انا كتبت كلمات، هي اللي انا بقوله ايه بقى في اللاواعي، اللاواعي لو ما قبلش، لا يعني لو انت ما اتكلمتش عن اهتمامات العميل هتفقد اهتمامه. فانا مثلا في البيع زي اللي احنا بنشتغل فيه انا وحضرتك كده، بنشتغل على 4 ثواني. اول 4 ثواني في التليفون، الراجل ده بيشتغل على 2 من 10 ثانيه. الويب سايت تعرفوا ان بتعب اكتر. طبعا بتتعب اكتر بكتير. الويب سايت مثلا 8 من 10 ثانيه، في احصائيات له كده. يصدق ولا مش عارف اكلمه. احصائيات يا باشا. العلم العلم بيقول ايه؟ العلم بيقول كده. فاهم انت؟ فالعلم فعلا بيقول 2 من 10 ثانيه سوشيال ميديا، 8 من 10 ثانيه ويب سايتس. الاوت دور مثلا لو انت في مكان عربيات سريعه وبتاع، بنتكلم في ثانيتين ثلاثه. لو انت في مكان بطيء ممكن توصل لغايه 10 ثواني. لو انت في محل مثلا ريتيل ممكن توصل لدقيقه. فدي اوقات، كلها اوقات كل دي مخاطبات للعقل اللاواعي. للاواعي. بالظبط كده. فانا حتى بقول للبياعين، انت اصلا مجرد ما بتقول مساء الخير مع حضرتك احمد خليفه من شركه، مجرد ما تقول مساء الخير دي، هو عارف ان مساء الخير دي في اللاواعي بتاعه في الذكريات انها بتاعت بياع. لان هو بيستقبل كام مساء الخير؟ 4 مثلا من اهله في البيت بيقولوا ما يقولوش مساء الخير، ازيك يا احمد هات كذا، ازيك يا محمد هات كذا، ازيك يا وليد هات كذا. خلاص هو بيبقى على طول كده. لو انت مثلا صحابك ولا يا احمد احنا عايزين مش عارف مين، يا احمد كنا عايزين نخرج مش عارف مين، عايزين نعمل. ما حدش بيصبح ويمسي. مفيش الكلام ده. البياعين ما يصبحوش في مصر. هو يعملوا ايه؟ لا صباح ولا مس. ما انا فاكر لما كنت انا وانت، كنت انا مره انا واستاذ محمد رحنا نلف في معرض عقاري، نتمشى انا وهو. لا حكايه بص بموتهم بالضحك من القصه دي. فجاه انا وهو ماشيين بنتكلم ومش عارفين بتاع، لقينا واد شاب كده صغير طلع من وسط المعرض قال اكيد انت زهقت من كل اللي سمعته عن العاصمه. ده بجد. طلعنا من عارف اللي هو طلع من تحت الارض كده، لقينا مره واحده طلع وقام دخل على احمد خليفه. احنا بنسمي اللي في المعرض كله وهندفع. اكيد انت زهقت من اللي شفته في المعرض. انا بص كده زهقت منه. انا قلت له انت فين مديرك يا ابني؟ قلت له فين مديرك؟ مديره جه على طول، هو معلش احنا اسفين جدا. بس لسه ما اعرفش حضرتك ايه. بس ففكره انك انت البياع هو معروف من اول ما يقول مساء الخير دي بتجيله على طول. ده ايه؟ اللاواعي بتاعك بيحكم ان هو بياع، وبيحكم بالاطار اللي حوالين البياع. انا ببتدي رياكت بناء على كل ده بقى. انا بقى لازم يعني الكلمه اللي انا بقولها للناس، وحتى كان في لقاء كنت عملت انا واستاذ محمد قبل كده عن اول المكالمه البيعيه، كان جامد جدا اللقاء ده. اللقاء ده كان حلو الحمد لله. انا فعلا كنت مبسوط قوي لان الاستاذ محمد اداني الفرصه دي. في واحد من اصحابنا حد اسمه استاذ هاني جوده، هو استشاري عقاري جميل جدا، ربنا يبارك لنا فيه. الراجل ده قال الفيديو ده كورس مختصر، هو قال لي كده. كان حلو الحمد لله. عايزين بقى نعمل الحاجات دي حلوه ما شاء الله ما شاء الله. طب يعني قول يا معلم. يا عم مسكت في المايك مش عايز اسيبك. ما نكمل امثله في التسويق لو هو يحب يعني. لا كفايه عليك، خلينا في البيع، احنا بتوع بيع. يعني معنى كده ان 95% من البيعه المسؤول عنها هو العقل اللاواعي بتاع العميل. صح.
وال5% الاخرانيين هو اللي بيقرر بيهم العقل الواعي. صح. it seems كده ان عقل البياع لازم يبقى adapted او متعامل مع الموضوع ده. بالظبط، ده حقيقي. صح كده؟ صح جدا. طيب يبقى احنا كلمناها تمام. قول. لازم نفهم البياع ان البيعة فين يا احمد؟ البيعة هنا صح. في قدرتك على التعامل والتكيف مع العقل الواعي والعقل اللاواعي بتاع الايه؟ العميل. صح كده؟ مش بياع، بسطها لي بامثله. هبسطها لك انا. هبسطها لك انا. بص، اول سيشن، اول سلايد في اي كورس بيع انا بعمله، بقول في حاجه اسمها ايه؟ انت بتشتري ازاي؟ ماشي. يعني بكلم البياع، بقول له انت زي ما انت بياع لعميل، انت عميل لبياع تاني. تمام. صح. فانت كبياع، انت كعميل بقى تشتري ازاي؟ فبطلع له المشاكل اللي هو شايف انها عند العميل. العميل بيختفي، العميل بيقول لي ابعت لي على الواتساب، العميل بيقول لي مش عارف مين، العميل مش مصدقني، العميل اللي بيفاصل على طول. بطلعها له منه. انت اللي بتعمل كده كمان، لانك انت كمان كعميل بتعمل كده. فدي اول حاجه. من ضمنها بقى حاجه اسمها حلو قوي اللقطه دي. حلو قوي. عجب الدكتور ايهاب برضه. حلو قوي. لا بجد انا الله يعني يكرمك، بجد الله يكرمك يا جميلة ما حبيبي، شاء الله الله يعني. يكرمك يا حبيبي. بقول له مثلا في حاجه اسمها معتقدات الشراء. طبعا مين احنا واخدين معتقدات الشراء من مين؟ من اشطر عميل بيشتري في العالم. مين اشطر عميل بيشتري في العالم؟ امهاتنا. صح. صح. امهاتنا. صح. صح. امهاتنا اشطر عميل بيشتري في العالم. فبقول له امهاتنا عليك. بتبهرنا. اه وهي جدا. بتشتري والله انا ببقى واقف. باشا انت بتمسك البياع من تحت ايدها، عارف انت، عارف اديله على دماغه. لا وانا مش مصدق، يعني انا مش مقتنع باللي إن ده بيحصل ممكن ده. هيحصل. بالظبط. فانا بقول 100 جنيه 20 جنيه 20 جنيه يا عم. هيضربنا يا حاج. المنطق فين؟ لا هيضرب. وتلاقيه هو بيقول لها حاضر. عرفت منين بقى يا حاجه؟ ما تعرفش بقى. فالفكره ان انا بقول له بقول للبياعين في 7 معتقدات احنا ورثناها من اهالينا. اول معتقد ان البياع نصاب. ده كده كده. بالظبط. خلاص، ما احنا نصابين وشغالين برضو يعني، خلي بالك. انت عمال النهارده يا احمد تركبه على وهو مش ده الطبيعي. يعني انا في الطبيعي على طول انا حاطط عليك. فيلا لا حاضر خلاص، انا هدوس معاك. يومك النهارده. وليد طيب. بس بيعرف عليك من يومك قاعد ما بين النهاردة. 2 بياعين، فلانه متعاطف معايا. وليد طيب، وليد جميل. فاول حاجه البياع نصاب. تاني حاجه ان الاسعار مبالغ فيها. ده معتقد عندنا. وان هم جايبين صرف الديكوريشن من الفلوس بتاعتنا والمعتقدات دي. خلاص. وان اهم حاجه عند الشركات والبياعين والحاجات دي هي مصلحتهم. يبقى البياع نصاب. 1. الاسعار مبالغ فيها. 2. 3. اهم حاجه عندهم مصلحتهم. اهم حاجه عندهم مصلحتهم. البياعين هم يعني هم هياكلونا. هياكلونا. اوكي. هياكلونا. بعدين ده في ثالث معتقد. في المعتقد الثالث ده بقول له ان اكيد والدتك غالبا قالت لك انك انت كنت الشاطر في الشراء. اوكي. انا والدتي كانت بتقول لي كده، انك انت مش شاطر احمد في الشراء، خلي بالك عشان ما يضحكش عليك. طب انت في الشراء يا احمد عامل ازاي؟ لا انا قبل ضايع. ما نكمل. انا ضايع. انا بشتري بالسعر اللي مكتوب وما بفاصلش مع حد، واولادي دول كلهم ولادي. كلهم ولادي. هل دي مشكله اللي بيشتغلوا بياعين؟ لا ما اظنش، هي مشكله شخصيه عندنا. اصل انا كده. لا هي مشكله عندنا. وانا معظم البياعين اللي اعرفهم كده. يعني انا اسهل بني ادم يشتري. بص هو انا بالنسبه لي يعني كمستوى الشخصي، يعني انا بختار الوقت الاقل والجوده الاعلى على الفلوس. اوكي. انا بانفست في البرودكت، يعني لو حاجه تستاهل يعني تنفست فيها. اوكي. لكن الحاجات العاديه لا يعني، غالبا يعني. فانا بعتبرها ار واي، يعني بحسبها ار واي. بتحسبها رواي. طيب بالظبط كده. نرجع للمعتقدات. احنا قلنا 3. البيع نصاب، اهم حاجه عندهم مصلحتهم، اسعار مبالغ فيها. رابع حاجه ما تبينش ان الحاجه عجباك. لمعه الاعجاب اللي في عينك دي ما تبينهاش للبياع. ليه؟ عشان هو نصاب والاسعار مبالغ فيها، واهم حاجه بس عندهم مصلحتهم، فممكن ايه وانت غلبان هياكلوك. صح. عارف الجو ده؟ دي من الحاجات الحلوه قوي على فكره، بس انت ذكرتها دلوقتي اللي انا بعلمها للبياع. ايه بقى؟ لمعه العين. يقراها يعني. الجزء الوحيد اللي البني ادم ما بيقدرش يتحكم فيه صحيح. لمعه العين. صح.
لا ما يتعين. صح جدا. يعني البني ادم او الشخص المتمرس، يعني بتوع المشتريات المتمرسين، ما يعرفش يبين لك فيشل اكسبريشن، البوكر فيس ده. البوكر يديك البوكر فيس. بس الحاجه الوحيده اللي فعلا الشخص ما بيقدرش يتحكم فيها هي ايه؟ العين. العين. عشان كده دايما بقول للبياع ايه؟ ركز. قديم انت برضو يا ريس، قديم استاذ. تلامذتك يا كبير. استاذ، لا يا باشا العفو. ما شاء الله عليك. لا صح، صح جدا. انا حتى بقول لك في مثلا في حاجه في اخر البيعه انا بعلمها اسمها قياده العمليه البيعيه. فبقول له مثلا، بقول للبياع ايه لما تلاقي العميل كرر كلمه معينه كذا مره، فدي مهمه. لما تلاقيه استحسن الحاجه، يعني مثلا قال لك ايه حلو ده، عينه لمعت كذا مره مرتين، يبقى الراجل ده تمام معاك. هو ده ساتسفايد. يبقى انت تكمل بقى بالظبط كده. ما شاء الله عليك، ربنا يكرمك يا رب. فالمعتقد الرابع، ما تبينش انها عاجباك. المعتقد الخامس، ما تبينش انك معاك فلوس اوكي عشان ما يطمعوش فيك. المعتقد السادس، ما تبينش انك مش عارف. ما تبينش انك مش عارف عشان ما يضحكوش عليك. طيب ما انت كده كده غلبان، بيضحك فاهم عليك. كل حاجه. وفاهم كل حاجه. سابع حاجه بقى، فاصل حتى النهايه. دايما فاصل، لان اكيد الاسعار ايه مزودينها عشان انت فاصل. حلو. المعتقدات دي بقى نفس الكلمه انت قلتها، حلوه قوي الكلمه دي. كلمه ايه؟ انت محتاج تظبط دماغك انت كبياع عشان تعرف تتعامل مع العميل. مع المعتقدات. فالمعتقدات الله عليك، دي انا عجبني الموضوع قوي. الله يكرمك يا حبيبي. فانا ببدا بالمعتقدات دي ليه؟ عشان افهم البياع نفسه انك انت اساسا داخل في حته العميل مش مبسوط منك فيها. في كلمه برضو بقولها، الناس كلها بتحب الشراء. يعني في شوبهوليك اصلا، يعني في ناس بيستمتعوا بالشراء، في ناس مدمنين شراء خلاص، ومع ذلك ما بيحبش البياعين. وليد مدمن شراء على فكره، ده سر عنه بقى. والله العظيم. بس ما بشتريش حاجه. لا بشتري. مدمن بس. انا ما فيش مره انزل معاه في مول تعالى نشتري، تعالى نبص، ما شاء تعالى الله. نتفرج. فكرني واحنا مروحين عشان عارف. تقول على حاجه اشتريها. قال لي بص احنا عايزين نشتري حاجات النهارده، ففكرني واحنا مروحين. مره انا ووليد رحنا لمعرض الكتاب مع بعض خلاص. قال لي انا كنت مستمتع جدا بس ما بشتريش حاجه. بعرض كتاب غالي قوي. هو اشترى ساعتها، بس اشترى حاجات معينه هو بيحبها يعني. بس ما انا تقولش ان هي فلاش. كانت روايه باين وفلاش وحاجه كده. بتظبط دماغه البياع بقى ان هو يتعامل مع معتقدات دي واللاواعي بتاع العميل. الله عليك، الله عليك يا الله عليك. الله يسلمك. حلو قوي، حلوه. انت خدت بالك من اللقطه؟ ما هي الفكره بقى، ايوه هي اللقطه عظيمه. انا كده حطيت نفسي مكان العميل وفهمته صح كده. بالظبط. فبالتالي هتصرف كبياع، والمفروض كماركتير برضه اتصرف بالفهم ده بالظبط كده. وفقا للمعتقدات دي. بالظبط كده. ماشي حلو كده. يعني مثلا انت كماركتير، مثلا لو احنا بنتكلم كماركتير، انت بتتكلم مثلا بتعمل كوبي، بتعمل اعلان. حلو. معظم الناس بتشتغل حاجه اسمها كونفرجن بس، اللي هو تعالى انزل اشتري المنتج ده، يلا تعالى عشان في اوفر مش عارف مين. حد فكر ان هو يشتغل اويرنس الاول وكونسيدريشن بعد كده وبعد كده كونفرجن؟ يعني احنا ليه بنروح رازعين الاعلان يلا تعالى اشتري؟ عارف الكلام ده؟ طبعا يعني الكلام ده ماركتنج يا بيه. خدناه خدته في تانية ابتدائي ماركتنج صح؟ فالمشكله بس ان احنا ما بنبنيش علاقه ثقه مع العميل في الماركتنج او في الادفرتايزنج. يعني لو بقينا محددين اكتر في الادفرتايزنج او في السيلز، وحتى الماركتنج نفسه، انت ما البراندنج بتاعك او يعني مثلا لما كنت قاعد، بس لسه حالا قبل ما اجي لكم كنت قاعد مع شركه حد من ولادي يعني، وقلت له قول لي ايه الكومبيتيتيف ادفانتج بتاعتك، ايه الميزه التنافسيه بتاعتك؟ قال لي احنا جامدين وحلوين. ما حدش قلت له احنا كل الناس بتعمل جامدين قلت له كل المنافسين بتوعك جامدين وحلوين. يعني هو طبعا ما قالش كده بس انا بهزر يعني. قال نفس الكلام اللي مشترك في كله. فقال لي لا بص اقول لحضرتك على حاجه، احنا مثلا ترانسبيرنت، يعني بنحاول نكون شفافين جدا في التعامل مع التسعير مثلا مع العميل. قلت له دي حلو دي ميزه تنافسيه. قال لي طب اجيب ميزه ثانيه؟ قلت له حلوه قوي على كده، يعني فاهم قصدي؟ اثبت. اثبت هنا بس اعملها. بس اعملها. ففكره الديفرنشيشن دي برضو مش سهله، انك تبنيها على معتقدات الناس معتقداتها ايه. هتلاقي الوعي واللاوعي ده في كل حاجه في الحياه، حتى في العلاقات، حتى في الجواز، حتى في الشغل. يعني انا لما بدي كورس للشباب في اداره المبيعات، عندي محاضره تخينه كده قوي اسمها ليدرشيب، قياده. بعلمه ازاي يتعامل مع اللاوعي بتاع البياع. في سيلز مانجمنت بعلمه ازاي يتعامل مع عقليه البياع، لان في الاخر البياع. يعني النهارده انا كنت في صبح في شركه اسمها اي تي بيلرز،
دعايه من التقنيه، شركه في السعوديه. كنت بديهم كورس سيلز مانجمنت، في نص التيم في مصر ونص التيم في السعوديه. فكنت بقول لهم نقطه، انت دلوقتي لو مثلا كان في مديره اسمها ايه، فقلت لها مثلا انت يا ايه دلوقتي بتكلمي بياع عندك في الفريق بتاعك، وقلت له ايه اعمل كذا، فقال لك لا مش مقتنع. لو انت قلت له اعمل وخلاص هيقول لك حاضر ماشي. وانت موجوده بعد كده، يعني القرار ده اتكرر تاني، قلت لها كام في المية انه ممكن يسمع الكلام؟ قالت لي 90%. قلت لها شاطر صح. قلت لها وانت مش موجوده بقى بلح. 10% هيسمع الكلام. صح. اتقلبت. لكن لو من اول مره قلت له طب انت مش مقتنع ليه، هات افكارك، كده بتعمل على اللاواعي اهو، طلع لي اللي عندك، قول لي اللي جواك، انت شايف ايه ما ينفعش ليه؟ يقول لك اصلا انا شايف ان القرار ده ينفع نعمل مش عارف مين. قلت له حلو، لو عملنا ده ممكن يحصل كذا، لو عملنا ده ممكن يحصل كذا، انت شايف مين احسن؟ كده انا بعمل ايه؟ بتناقش مع اللاواعي، صح حتى على مستوى الاداره، في القياده، حتى في صح. البيت. صح. انا احيانا بخليهم يجربوا، يعني يجربوا رايهم عشان يشوفوا هو بس هيقولوا ممكن إيه يبقى في في ريسك حالات. في ده. في حالات طبعا مش اي حاجه مش حاجه تخسر يعني. اه ده صح، التجربه مهمه جدا. وحتى فكره ان انا كموظف احس انك انت بتعملي سبورت حتى لو غلطت، دي بتفرق كتير. اكتر حاجه بتفرق مع الانسان حتى في العلاقات الشخصيه وفي الحياه الشخصيه حتى في الصداقه، ان انا ابقى مطمن ان لو غلطت هتقبل اعتذاري. طبعا. خدت بالك من دي؟ متفاهم. انت بقى هرتني معلش. اخطاء طيب. عذاب. عاوز اخد الحته دي عشان جامده، معلش والله، قول. عشان ليها علاقه بالموضوع بتاع المانجمنت، أيوة. المانجمنت او المانجمنت عموما تمام. انا دلوقتي خصوصا في الحته بتاعت السيلز دي بتهيألي عندكم صعبه قوي، لان اغلب الدنيا البياع مطلوب منه تارجت معين يا اما طبعا بالسلامه. اه فازاي هنوازن ما بين اني بديله سبورت عشان يبقى معاه ثقه في نفسه عشان يقدر يبيع، وفي نفس الوقت هو عارف ومدرك كويس قوي انه لو ما باعش هو كده باي باي ماشي. هو لو ما باعش قد ايه؟ لو ما في باعش مده. ولو ما باعش ليه؟ حلو. اسمع بقى الكلمتين دول. لا خلي وتمزج. بالك، انا خلي عاوز ليدي، بالك. انا عاوز ليدي بقى. احنا متمخمخين جامد احنا قدام في الشغلانه. فلا هي فعلا هو ما باعش ايه وما باعش ليه. يعني خلينا في مثلا ليه. هو غلط مره ولا بيغلط على طول؟ يعني مثلا برضو في النهارده سبحان الله، هي كانت محاضره القياده، فهي محاضره صراحه تقيله قوي. فحد قال لي طب انا دلوقتي عندي بياع ما كانش بيسمع الكلام، قلت له ما بيسمعش الكلام ولا مره ما بيسمعش لا ما الكلام؟ يبقاش كلام معين قلت له انا كاحمد انا كنت بياع متمرد زمان، انا كنت بطلع اروح المديرين بتوعي. والبياع لازم يبقى متمرد يا احمد. مش شرط يبقى متمرد، بس هو لو يعني بس، ما هو انا للاسف كنت بياع متمرد ما هو جدا. غالبا الشطار متمردين. كنت بياع متمرد جدا. جدا. انا لو المدير فوقيه يعني عدى عليا مثلا، لو ما اقنعنيش لو ما ملاش دماغي كنت بطلع روح. يا باشا دي بطلع بيت روح. بقى لحد الصبح. بطلع روح، والمشكله كان بيبقى كلام انا صح. دي حقيقة. فاهم؟ لكن كان عندي مديرين فوقيه ظبطونا يعني. ف... فالنقطه بس اللي بنقول عليها انك انت من حقك انك تغلط، وانت كمدير تدي التاهيل ده. في الماركتنج اكيد انت بتعمل كده، واستاذ محمد دايما بيعمل كده. من حقك تغلط بس ما تكررش الغلطه. خلاص. طيب هو ليه بقى ما بيبيعش؟ البيع نتيجه، الارقام نتيجه، في اداء، في بيرفورمانس. انا متكيف قوي يا ماشي جماعه. حلو. انا متكيف قوي. انا مبسوط قوي. في اداء، الاداء بيوصل لنتائج. طيب ممكن واحد يكون بيأدي كويس وبيشتغل كويس وبيعمل كل حاجه كويس، النتائج اتاخرت لاي سبب، في ظروف في السوق، في بتاع. انا حتى دايما بقول لما بيكون في ازمه اقتصاديه ما تحاسبش الناس على النتائج، حاسبهم على الاداء. عملت كام مكالمه، عملت كام ميتنج، بعت كام بروبوزل، بعت مش عارف مين، عمل اللي عليه. كده عمل اللي عليه. انا افتكر موقف يا احمد ايام ما كنت سيلز مانجر من فتره طويله يعني. ايوه كان عندي بياع، الولد هو كان فريش ماشي على البروسيس زي ما الكتاب بيقول، حلو. ما بيبيعش. وزمايله جايين معانا دايما لما كنت بعين ايه كذا حد مع بعض عشان مجموعة. يتوقعوا بعض. يجي يقول لي يا ريس ايه، طب زمايلي باعوا، اقعد معاه. اسمه مصطفى يعني الله يمسيه بالخير. هقول له مصطفى تقلقش، رزقك ما جاش، هتيجي. هتيجي. مم. قعد قد ايه؟ مم. 6 شهور وانا شغال معاه كوتشنج مونيتورنج، ما عندوش غلطه. بس انت سبته 6 شهور عشان هو ما عندوش غلط، عشان عامل ايوه اللي عليه. لان طبعاً. أداؤه ممتاز. طبعا طبعا.
لغايه لما هو وصل ويقول لي طب امشي، طب مش شغلتي، اقول له لا. لغايه لما هو وصل للمرحله ان هو ابتدى يحس ان ملوش رزق في دي، في معانا. فقرر ان هو يمشي، رغم ان هو يعني انا ما كان كنت كويس. وانا رافض، توتالي رافض. هو دلوقتي ريجنال سيلز ما شاء الله. في شركه من الشركات المالتي ناشونال الكبيره. ما شاء الله. الشغل اللي هو عمله يا احمد في ال6 شهور بعد ما مشي، انا وزعته على 2 بياعين. اتلم على وراه. ال2 بياعين دول لم وراه. قعدوا يحققوا التارجت من شغل مصطفى مش اقل من 6 شهور. ما شاء الله. انت متخيل؟ جدا ما شاء الله. بس انا بقى عندي قصه غير مصطفى خالص، بالعكس. واحد هنقول اسمه ابراهيم. كويس. ابراهيم ده كان اداريا رهيب. اول واحد يخش الشركه، اخر واحد يمشي من الشركه، اكتر واحد بيلبس الدريس كود، اكتر واحد بيعمل اكشنز على الCRM، اكتر احسن. صفر. صفر شهور. مبيعات. ماشي. صفر شهور. خلاص. فانا الواد ده جنني. طب انت بتعمل اللي عليك ولا بتعمل الصح؟ دي بقى السؤال. بيعمل اللي عليه ولا بيعمل الصح؟ هو بيعمل اللي عليه من وجهة نظره. انا بعمل اللي عليا، وعايز اقول لك بيتكفي على الكمبيوتر، يقعد عليه كده وبتاع. خلاص. ومفيش مدير قاعد مش قادر يمشيه. يعني هو عدى على مديرين كتير. هو بيعمل اللي عليه الواد، بسم الله ما شاء الله، ومحترم مهذب جدا ومؤدب جدا. فانا طبعا الكيس دي ما تعديش عليا. رحت نزلت قعدت في الميتنج روم اللي جنبه، كانت شركه تطوير عقاري. فقعدت في الميتنج روم اللي جنبه، اوض ازاز بس دي كانت متفيمه كده او اسمعوا مقفوله. وركز معايا. سمعته بقى. فالواد ده كان قاعد بيشرح، بيكلم العميل وبتاع. فالعميل كان معاه بنته. كويس. هم قاعدين مع بعض وبتاع. فلا قال لهم طب انا هديكم، هوضح لكم برزنتيشن دلوقتي. اللي انا فهمته طبعا من الصوت، يعني انه نزل يوصل الكابل ايه بقى اللي حصل؟ البنت العميل قالت له حلو قوي الشقه دي. انا طبعا لما سمعت الكلمه دي عملت يا نهار ابيض، دي بيعه خلاص، شوط جون خلاص، هي دي انت كاتش جون. هو بقى ما سمعهاش. ما كان ما فلقيته راجع بيقول زي ما كنا بنقول لحضراتكم، يخرب بيتك، ما مسكش مفتاح البيع يا ابني امسك يا ابني البيع قدامك العميله اهي خلاص. فطبعا اتجننت، انا ما كنتش قادر امسك نفسي. فرحت داخل، رحت مخبط على الباب. السلام عليكم، استاذ احمد خليفه، السيلز كونسلتنت هنا في شركه كذا. استاذ ابراهيم بعد اذن حضرتك. رحت سحب، ما انا لازم اوثق الحاله دي، انا مش هسيبها. قلت له ابراهيم انت سمعت قال لي ايه يا استاذ احمد؟ ايه في قلت له انت سمعت العميله قالت ايه؟ قال لا والله ما سمعتهاش. قلت له يا ابني قالت الشقه حلوه. قال لي والله بجد. هو عمال مركز في التولز والدنيا هي دي. وناسي. هو ما كلام. بيسمعش كويس. فاهم؟ والبيعه طارت طبعا. البيعه البيعه سمع طبعا. البيعه طارت لان هو ما بيسمعش. طبعا ما بيسمعش. البيعه سمع. لما انا في اول ما بدات بيع خالص، انا قاعد برغي كتير قوي. ما تتكلموا انتوا شويه يا جدعان. انا مستمتعين. الله يكرمك يا حبيبي، الله يخليك. انا اول ما بدات بيع خالص، بعت اول شقه في اول اسبوع شغل. قلت بس هي انا دي جامد. هي دي انا هفرتك هي الدنيا دي شغلتك كلها. يا معلم، وانت تمام وجامد وبتاع. الحمد لله. بعت مثلا كنت ببيع مثلا في الشهر واحد شقه شقتين، وبيع وشغال وريسيل. وكنت طاير في منطقه زايد، في ناحيه اكتوبر زايد. خلاص. ببيع. بعدين فجاه لقيت الدنيا عطلت، مفيش. فبدات اللي هو في ايه؟ ما انا كنت بقول الكلمه، العميل يرد يقول لي تمام، بيرد دلوقتي يقول لي هفكر. الله، ما كان بيرد تمام، ايه اللي حصل؟ فاكتشفت بقى مع الوقت طبعا هي فكره الدانين كروجر افكت، اللي هو ثقه المبتدئين في الاول بتخليك فاتح صدرك، بتقول كلام انت مش فاهمه اصلا. فاهم؟ مع الوقت بيبدا الشك في نفسك، والشك ان العميل ممكن ما يتبسطش، او عارف انت الحسابات، لانك بدات تفهم. انا بدات افهم. بدات تحصل ايه؟ كالكوليشنز جوه دماغي. فبقيت اردد نفس الكلام بس مش بنفس الروح. خدت بالك؟ دي حاجه. تاني حاجه ان انا اصلا كنت ببيع بالبوشنج، ان انا بزق العميل. طب في عميل تاني ما ينفعش معاه الكلام ده. فلما عطلت العطله دي، بدات اعمل ايه؟ قلت انا محتاج اتعلم ازاي ابيع اصلا. الشغل البقيه ده ما ينفعش. او ارضي ربنا يبارك في عمره يا رب،
ويديله الصحه. اتعلمت منه كده كلمه، انك كل مشكله ليها كتاب. كل مشكله ليها كتاب. يعني هو مثلا بيفكر في قضيه معينه، انا كنت حتى حكيت لك والدي صحفي واديب وكده، كل ما يفكر في مشكله معينه يروح ايه، يدور على الكتاب بتاعها. تمام كده. فانا قعدت ادور، طبعا مش زي دلوقتي، انا قعدت ادور، قعدت سنه كامله، سنه انا فاكر انت بسال طوب الارض. فاهم انت يا جدعان، حد يعرف كتاب مبيعات؟ يعني ايه مبيعات؟ عارف انت بالظبط يعني كده. ايه كتاب مبيعات؟ يعني ايه كتاب مبيعات دي؟ طبعا ما لقيتش حاجه لغايه ما لقيت كتاب اسمه Principles of Marketing بتاع كوتلر ارمسترونج، النسخه الحمراء القديمه دي. خلاص، نسخه 2004، انا اشتريتها 2005، اشتريتها من سوره ازبكيه مستعمله. خلاص، فتحت الكتاب لقيته طبعا شابتر كتير جدا. فتحت الشابتر بتاع بيرسونال سيلينج، البيع الشخصي، فلقيت مكتوب فيه انك انت لازم البياع يسمع اكتر، والسمع والاسئله الله عليك. فقلت بس يبقى انا كنت غلطان بقى ان انا ايه، بتكلم كتير زي ما انا بعمل دلوقتي. البيعه في دي، خد بالك ان هو كتاب ماركتنج بس، مش هتكلم، كمله. مهم بس استاذنا. قلت- طيب يعني هو قلت أقول عشان الحتة انت ماركتنج يعني يبقى استاذك انت لوحدك؟ ما هو استاذنا احنا كمان، يعني فيليب كوتلر مش استاذنا كلنا؟ ده استاذ اساتذتنا يا عم. يا ابني عدي يومك يا ابني، عدي البرنامج معاه، هنزق خليه القعده، يعدي على خير. هنزق القعده. برنامج بتنيل بنيل. طب بس انا عجبني تاني، عاوز ارجع للحته دي بتاعت الاناليسيز. يعني انا ما فيش كده، ما فيش حاجه اسمها امشي بياع من غير لما افهم هو عمل ايه وما باعش ليه. اكيد طبعا في كي بي بس. ايز، في كي بي ايز مهمه جدا. يعني مش عايز اخد من وقتكم كتير يعني، بس هي في 4 دومينز بنحط كي بي ايز لتقييم الاداء فيهم بتاع البيان. اول حاجه هي الريزلتس، ارقامه، بعد كام، البروفيت بتاعه كام، الار او اي بتاعه كام، الحاجات دي. حلو. تاني حاجه البرفورمانس، الاداء، عمل كونفرجن ريت او معدلات تحويل من ليد لميتنج، او من كل ميتنج، من ميتنج لكونتراكت، الكونفرجن ريتس دي كلها، دي اسمها بيرفورمانس. تالت حاجه البروفيشنال ديفلوبمنت، هو بيتطور ولا لا؟ يعني احنا كويس. بنتطور وبنذاكر ومش عارفين بتاع، هو معانا ولا مش معانا ولا ايه؟ اخر حاجه البيرسونال اتيتيود، ودي طبعا اهم واحده فيهم، الاتيتيود الشخص بتاعه، هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. يعني في بنت مثلا، في بياعه كانت نيجاتيف جدا جدا، اللي هي ايه، عارف، واحنا بنتكلم كده ونضحك وبتاع، تلاقي واحد كده في النص يقول لك ايه، الله، اللي هو اللهم اجعله خير، عارف انت الجو ده. فهي كانت كانت كده. البنت دي قلت لصاحب الشركه، قلت له يا باشا بعد اذنك البنت دي تمشي حالا، شايف. نيجاتيف، لازم تمشي. تمشي حالا. قال لي لا لا لا، انا دول بمشيهم حالا. قال لي انا ما بمشيش حد، ولا حرام عليك يا استاذ احمد. قلت له طب تسمع نصيحتي؟ قال لي اتفضل طبعا. قلت له يا باشا انا هحرك مكانها بس، هحرك مكانها بس من اخر كان في ورك ستيشن كده في الغرفه، اللي انقلها من المكان ده المكان ده. شوف السواد بقى، نقلت المكان لمكان، اللي كان هنا باع اكتر، باع اكتر مكان بيبيع قبل كده. خلاص، فقال لي ايه ده، سبحان الله. قلت له كانت مؤثره على واحده طلعها لوحدها بقى. فطلعناها في اوضه لوحدها، كان اوضه صغيره كده، كانت لتيم ليدر، شلت التيم ليدر وخليتها لوحدها. مبيعات الورك ستيشن دي كلها زادت دي كارثه ما حدش بيخلي باله منها والله خالص. اللي يا انت بتقول جماعه عليه ده. والله نركز حاجه رهيبه. شويه، ركز شويه. انا لسه النهارده الصبح كنت بحكي للشباب، انا كنت في مره في شركه ويب سايتس، كانت شركه في المنصوره بتبيع للسعوديه. عارفها. لا لا مش دي. مش دي. كانت جارهم، كانت جارهم فعلا. انا بذول كويسين ما شاء الله عليهم. خلاص دلوقتي هم ما شاء الله شركه كبيره قوي يعني. والله. فكنت معاهم في 2017، في 2016 المبرمجين بتوع شركه البرمجه بيلبسوا شباشب، بيمشوا حافيين بالشرابات، مبرمجين بقى. البياعين في الاوضه اللي جنبهم، تيم البياعين في الاوضه اللي جنبهم، فهم كمان بقوا يلبسوا ايه، زيه. شرابات بقى وشباشب وبتاع وخلاص. والعميل كده كده في السعوديه. الولاد دول لما لبستهم شوز، انا طلعت قرار اداري كله يلبس شوز، مش مهم نوعه ايه، يلبس شوز بس. المبيعات زادت 40%. انتوا متخيلين ده؟ لان هم انضبطوا شويه، عارف، اتلموا شويه العيال، لانهم كانوا، انا لاحظت ايه بقى، هي دي فكره مدير المبيعات الشاطر وصاحب الشركه الشاطر والاستشاري الشاطر، انه ما يبصش على الكلام من بره، يديك ديب، يحفر اعمق، يشوف الحكايه ايه. انا مره لقطت واد في الشركه دي برضو، سبحان الله، واد في الشركه دي برضو لقطت ان هو ما بيحبش الفرع بتاع السعوديه، فبيبان في صوته
ان هو ايه مش واثق في نفسه الحته دي. ليه عرفت منين؟ لما سمعت انا عرفت من الاول ان العملاء بتوع كريم ده بيطلبوا ان هم يروحوا الاول الفرع قبل ما يمضوا. كل العملاء بتوع كل البياعين بيمضوا اونلاين الا بقى عملاء بتوع كريم. فانا المعلومه دي ايه لمست معايا. طب إيه حكايه كريم؟ فقلت له بدات اسمع مكالماته، لقيته لما بيوصف العنوان بيقول ايه مع حضرتك فلان، بيقول مثلا عنوانكم فين مثلا، ده سؤال عابر، العميل بيسالك عنوانكم فين، بيقول له احنا 3 شهر. العميل بيقول له ايه؟ بيقول له احنا في شارع احنا في برج الفيصليه. صوته بيروح بيقع. فالعميل بيقول له ايه؟ لا معلش لا، انا أنا عايز جاي أجيلكم. انا جاي الفرع. عاوز اتاكد شكت بالصوت. مش بليفر في ليه؟ انت مش بليفر اصلا، انت مش متحمس اللي انت بتبيعه. بالظبط. فانت كمدير وانت كصاحب شركه او انت استشاري او كده لازم تدقق البيع طلع صعب. في التفاصيل. ايه؟ هو البيع مسك المايك وحطه في جيبه ولوحده عايش مع نفسه. لكن البيع طلع صعب. بس الراجل الحلو ده. لا يا عم، يا عم ربنا يكرمك. ايه رايك في قعدتنا؟ لا اجمل قعده في الدنيا يا عم. لا اجمل قعده بجد يعني. طبعا. ايه رايك في القعده والفكره بتاعت انا والشيء؟ بص انا معاك في اي حاجه يعني، ما انا مش المفروض انا الاول وبعدين هو الشيء. يا ابني انت هتقدم نفسك على مستر محمد يا ابني، ما تنساش نفسك. حكم السن بقى. حكم الخبره. ماشي. ايه رايك في الفكره بتاعت لا البرنامج؟ هي فكره جميله جدا، وانا هو اسمه انا والشيء، دي حقيقه. انا والشيء انا والله. والشيء والله او انا والشيء، يعني احنا مسمينه كده، والاتموسفير بتاعه كده. بص هو احنا انا قاعدين انا كده كده انت عارف ان انا بحبك جدا. وانا بحبك جدا والله. وبحب ما شاء الله اللي انت بتقدمه للناس واللي انت بتعمله. وليد صاحبي كمان من قبل حضرتك، يعني احنا اصحاب، احنا شفنا ايام يا ابني. شفنا ايام والله. 2012 او 2013. ايوه حقيقي فعلا، حقيقي فعلا. يعني واحنا اللي جمعنا اصلا انا ووليد كان حب الماركتينج وحب كتب كوتلر والقرايه. الفكره كان يقعد يحمسني يقول لي انا هشتغل هقرا كذا آه، دلوقتي، فاروح اقراه معاه عشان نتناقش. احنا قرينا مع بعض مثلا. الفرق بينه وبينه ان هو جاي يتكلم وانت مقرب له المايك ازاي، وهو بيتكلم حاطط المايك. ف... فوليد احنا شفنا ايام جميله يعني مع بعض. فالبرنامج لطيف، وعايزين يعني لو هينفع نكرره تاني او نعمل او اكيد عم تعملوا حلقات على طول يعني. هتعملوا حلقات على طول؟ ان شاء الله. هتجيبوا مين بقى؟ اول بس نبدا بيك انت. انا اللي استضيف نفسي بقى. نورتنا الله يكرمك. وشرفتنا وكالعاده ايه. استضيفني في مره. ممكن. طب والله فكره، تصدق فكره. انت تستضيفني وانا استضيفك فانا والشقه. فكره. طب هيبقى مين الشقه؟ انتوا. احنا الاثنين. احنا والشقه مستضيفين. ايوه انا والشيء. طب والله فكره حلوه. انتوا تعالى اتكلموا نستضيف بقى واحكوا عن الموضوع يعني. ما شاء الله انتوا الاثنين عندكم خبرات كبيره جدا ومفيده جدا والناس محتاجه تسمعكم، وخصوصا الشباب الصغيرين محتاجه تستفيد منكم جدا يعني. لان انتوا الاثنين فيكم ميزه ان كنتوا مش بس ان كنتوا فاهمين الشغلانه كويس، انتوا متابعين الاجيال القديمه والجديده، ومتابعين العلم ومتاثرين في العلم. انا شفت على فكره اقول لك على حاجه، شفت حلقه الاستاذ محمد مش فاكر انهي بودكاست، بس لقيته بيشرح كان مع دكتور تامر اديوفيرس. شفت بسم الله ما شاء الله استاذ محمد ماسك التعريفات بتاعه الماركتنج، واخدها ماركتنج بلان، واخدها تك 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 تك، لقيته بيرصها رص كده. انا بس مش عايز افهمه انه يعني لا انا في الماركتنج خلي بالك يعني انا قايلها له يعني انا سايبه ياكل ربنا عيش. يبارك لنا فيكم والله. ربنا يبارك. نورتنا يا احمد والله بجد، وخليت الحلقه جميله واسرتها بعلمك وباخلاقك وكالعاده استاذ كبير ولا تبخل بالعلم على اي حد. ونسجل معاك وناخد منك وعد ان احنا نسجل الحلقه تاني. اي وقت. فانا والشق. ايوه ماشي يا شقه. كانت حلقه والله ممتعه قوي. الله يكرمك. بس ايه انا كنت عاوز اكتب والله الحاجات دي، اقعد اشوفها تاني ان شاء الله. اشوفك على خير ان شاء الله كده. اشوفك على خير ان شاء الله. ربنا يخليك.